بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني أستغفرت وتبت عن المعاصي ما أعلنت وما أخفيت فاغفر لي ولنا من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وأتوجه إليك بالصلاة على حبيبك وصفيك ورسولك المرتضى والمصطفى والمجتبى سيدنا ومولانا ومرشدنا وهادينا محمد فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى أولياء أمته أجمعين اللهم سلم على من اصطفيته برسالتك وسلم اللهم سلم على من ارتضيته لشفاعتك خلقك لديك وسلم اللهم سلم على من حسسته بتوحيد وجودك الذاتي وسلم اللهم سلم على من أرسلته رحمة إلى الخلق كافة وسلم اللهم سلم على من أنزلت عليه القرآن في رمضان وسلم اللهم سلم على من علمته البيان وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من ختمه جبريل صباحا ومساء وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له ما في السماوات وما في الأرض وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له في يده كل خزائن الأرض وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له كشفت كل حجاب السماوات والأرض وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له خبئت في صدره جواهر علوم الأنبياء وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له خلقت كل الخلق وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له بدأت في الوجود كله وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له شاهدت في الشهود كله وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له أردت ما أردت في التكوين وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له صنعت ما صنعت في التكوين وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الكبرياء في جميع خلقك وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الجبروت في جميع خلقك وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له العزمة في جميع خلقك وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الملكوت في الملائكة الأعلى وبارك عليه وسلم
اللهم سلم على من له النطق بالوحي وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له القول بالفصاحة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له القول بالصداقة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الرسالة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له النبوة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الحكمة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الفراسة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له العترة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له الذرية وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له خلق عظيم وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له حسن صورة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له حسن صوت وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له حسن سيرة وبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له في فناء ذاتك واحديته وبارك عليه إلى يوم القيامة وسلم اللهم سلم على من له في حد صفاتك أحديته وبارك عليه إلى يوم القيامة وسلم اللهم سلم على من له في تقربك قربة ليست لغيره فبارك عليه إلى يوم القيامة وسلم اللهم سلم على من له في حسنك وجمالك صورة ليست لغيره صورة وسلم اللهم سلم على من له في رؤيتك تجلية ليست لغيره مثلها فبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له في تجلياتك شوق ليس لغيره مثله فبارك عليه وسلم اللهم سلم على من له في بحار أنوارك غرق ليس لغيره مثل فبارك عليه وسلم ما دامت السماوات والأرض اللهم سلم على من له في خيالك استغفار وبارك اللهم سلم على من له في خيالك استغراق فبارك عليه ما دامت السماوات والأرض وسلم اللهم سلم على من له في حبك محبوبية فبارك عليه ما دامت السماوات والأرض وسلم اللهم سلم على من له في محبتك معشوقية فبارك عليه ما دامت السماوات والأرض وسلم اللهم صل وسلم على من له فيك أنفاس فبارك عليه ما دامت السماوات والأرض اللهم صل وسلم على من له في كل نفس حياة وموت فبارك عليه ما دامت الحياة والممات اللهم صل وسلم على من له في كل نفس نسمات حبك فبارك عليه ما دامت النفوس والنسمات اللهم صل وسلم على من له في كل ذي روحات حبك فبارك عليه ما دامت الأرواح في الأبدان اللهم صل وسلم على من له في كل عصر شأن فبارك عليه اللهم صل وسلم على من له في كل عصر ألسنة فبارك عليه اللهم صل وسلم على من له في كل يوم وليلة ألسنة فبارك عليه اللهم صل وسلم على من له في كل ساعة فبارك عليه
اللهم صل وسلم على من له في كل حين حياة فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في كل حين بدأت وبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في كل زمان نشأت فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في دورات فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في كل عهد عهود فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في كل حد حدود فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في كل ذل حمدود فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في الحشر بعد النشر مقام محمود فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له في القيامة حوز القوثر فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من له الفضل على البشر فبارك عليه. اللهم صل وسلم على من هو أفضل البشر وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد البشر وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الإنس وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الجن وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الخلق وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الدنيا وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الآخرة وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد ولد آدم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الكائنات وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الموجودات وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد يوم الحشر والنشر وبارك عليه. يوم الحشر والنشر وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الكوثر وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الناس كافة وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الرسل وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأنبياء وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأولياء وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأقطاب وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأغواث وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأبدال وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأرواح وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأجساد وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأجسام وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد المظاهر وبارك عليه وعلى آله.
اللهم صل وسلم على من هو سيد المباطن وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد المشارق وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد المغارب وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الأولين والآخرين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد المرسلين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد النبيين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو شفيع المذنبين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو الرحمة للعالمين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو محب الفقراء والمساكين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سراج السالكين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو شمس العارفين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو مصباح المقربين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو أنيس الغرباء والمحتاجين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو جليس المذكرين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو نديم النادمين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو رفيق السالكين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو شفيق المشفقين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو أحب المتحابين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو مخلص المخلصين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو سيد الخلق أجمعين وعلى آله. اللهم صل وسلم على من هو محبوب رب العالمين وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. وصلى الله على سيدنا أحمد وآله وسلم. وصلى الله على حامد وآله وسلم. وصلى الله على محمود وآله وسلم. وصلى الله على عاقب وآله وسلم. وصلى الله على غالب وآله وسلم. وصلى الله على أحيد وآله وسلم. وصلى الله على وحيد وآله وسلم. وصلى الله على حاشر وآله وسلم. وصلى الله على ناصر وآله وسلم. وصلى الله على طه وياسين وآله وسلم. وصلى الله على طاهر ومطهر وآله وسلم. وصلى الله على طيب وسيد وآله وسلم. وصلى الله على رسول ونبي وآله وسلم. وصلى الله على رسوله الرحمة وآله وسلم. وصلى الله على قيم وجامع وآله وسلم. وصلى الله على مقتف ومقف وعلى آله وسلم. وصلى الله على رسول الملاحم وعلى آله. وصلى الله على رسول الراحة وعلى آله. وصلى الله على كامل وأكمل وعلى آله. وصلى الله على مدثر ومزمل وعلى آله. وصلى الله على عبد الله وحبيب الله وعلى آله. وصلى الله على صفي الله ونجي الله وكليم الله وعلى آله. وصلى الله على خاتم الأنبياء وخاتم الرسل وعلى آله.
وصلى الله على محيي ومنجي وعلى آله وسلم وصلى الله على ناصر ومنصور ومذكر وعلى آله وسلم وصلى الله على نبي الرحمة ونبي التوبة وعلى آله وسلم وصلى الله على حريص عليكم وعلى آله وسلم وصلى الله على معلوم ومعلول وعلى آله وسلم وصلى الله على شهير وشاهد وشهيد ومشهود وعلى آله وسلم وصلى الله على بشير ومبشر ونذير ومنذر وعلى آله وسلم وصلى الله على نور وسراج ومصباح وعلى آله وسلم وصلى الله على هدى ومهدي وعلى آله وسلم وصلى الله على منير ومدعو ومجيب ومجاب وعلى آله وسلم وصلى الله على حفي وعفو وولي وعلى آله وسلم وصلى الله على حق وقوي وأمين ومأمون وعلى آله وسلم وصلى الله على كريم ومكرم ومكين ومتين ومبين وعلى آله وسلم وصلى الله على مؤمل ووصول وعلى آله وسلم وصلى الله على ذي قوة وذي حرمة وذي مكانة وذي عز وذي فضل وعلى آله وسلم وصلى الله على مطاع ومطيع وعلى آله وسلم وصلى الله على قدم صدق ورحمة وعلى آله وسلم وصلى الله على بشرى وعلى آله وسلم وصلى الله على غوث وغيث وغياث وعلى آله وسلم وصلى الله على نعمة الله وهدية الله وعلى آله وسلم وصلى الله على عروة وثقى وعلى آله وسلم وصلى الله على صراط الله وعلى صراط مستقيم وعلى آله وسلم وصلى الله على ذكر الله وسيف الله وحزب الله وعلى آله وسلم وصلى الله على النجم الثاقب وعلى آله وسلم وصلى الله على المصطفى والمجتبى والمنتقى وعلى آله وسلم وصلى الله على الأمي وعلى آله وصلى الله على مختار وأجير وجبار وعلى آله وسلم وصلى الله على أبي القاسم وأبي الطاهر وأبي الطيب وأبي إبراهيم وعلى آله وسلم وصلى الله على مشفع وشفيع وصالح ومصلح وعلى آله وسلم وصلى الله على مهيمن وعلى آله وسلم وصلى الله على صادق ومصدق وصدق وعلى آله وسلم وصلى الله على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر محجلين وعلى آله وسلم وصلى الله على خليل الرحمن وعلى آله وسلم وصلى الله على بر ومبر وعلى آله وسلم وصلى الله على وجيه وعلى آله وسلم وصلى الله على نصيح وناصح وعلى آله وسلم وصلى الله على وكيل ومتوكل وكفيل وشفيق وعلى آله وسلم وصلى الله على مقيم السنة وعلى آله وسلم وصلى الله على مقدس وعلى آله وسلم وصلى الله على روح القدس وروح الحق وروح القسط وعلى آله وسلم وصلى الله على كاف ومكتف وعلى آله وسلم وصلى الله على بالغ ومبلغ وشاف وعلى آله وسلم
وصلى الله على واصل وموصول وعلى آله وسلم وصلى الله على سابق وسائق وعلى آله وسلم وصلى الله على هاد ومهد وعلى آله وسلم وصلى الله على مقدم وعزيز وعلى آله وسلم وصلى الله على فاضل ومفضل وعلى آله وسلم وصلى الله على فاتح ومفتاح الرحمة ومفتاح الجنة وعلى آله وسلم وصلى الله على علم الإيمان وعلم اليقين وعلى آله وسلم وصلى الله على دليل الخيرات ومصحح الحسنات ومقيل الغسرات وصفوح عن الزلات وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب الشفاعة وصاحب المقام وصاحب القدم وعلى آله وسلم وصلى الله على مخصوص بالعز ومخصوص بالمجد ومخصوص بالشرف وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب الوسيلة وصاحب السيف وصاحب الفضيلة وصاحب الإزار وصاحب الحجة وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب السلطان وصاحب المعراج وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب بالمغفر وصاحب اللؤلؤ وصاحب القزيب وصلى الله على صاحب بالمغفر وصاحب اللواء وصاحب القزيب وصاحب البراق وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب الخاتم وصاحب العلامة وعلى آله وسلم وصلى الله على صاحب البرهان وصاحب البيان وفصيح اللسان ومطهر الجنان وعلى آله وسلم وصلى الله على الرؤوف الرحيم وعلى آله وسلم وصلى الله على أذن خير وعلى آله وسلم وصلى الله على صحيح الإسلام وعلى آله وسلم وصلى الله على سيد الكونين وعلى آله وسلم وصلى الله على عين النعيم وعين الغر وعلى آله وسلم وصلى الله على سعد الله وسعد الخلق وعلى آله وسلم وصلى الله على خطيب الأمم وعلى الهدى وعلى آله وسلم وصلى الله على خطيب الأمم وعلم الهدى وعلى آله وسلم وصلى الله على كاشف الكرب ورافع الطرب وعز العرب وصاحب الفرج وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله وخيار خلق الله وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور عرش الله وأول خلق الله وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مهبط الوحي وهو لا ينطق إلا بالوحي وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مطلع الأنوار ومحزن الأسرار وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مشهد كمال الله ومرآة جمال الله وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مشروح الصدر ومرفوع الذكر وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على من كلم النبوة لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على النبي الحفي وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على النبي الرافي وعلى آله وسلم
اللهم صل وسلم وبارك على النبي التقي وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على النبي النقي وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الناقة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب القناعة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الشفاعة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الكوثر وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب المنير وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب التاج واللواء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الخلق والحياء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الصدق والصفاء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب المعراج والقربة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب المحراب والعزة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب النبوة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الشريعة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الحوض حوض المورود وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على صاحب اللواء المعقود وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض على نوره وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نور السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مروج السنن والفروض وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على خاتم الرسالة والنبوة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مظهر الشريعة والطريقة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على معدن الحقيقة والمعرفة وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على بدر التمام وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على من زل له الغمام وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنام وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على مصباح الظلام وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الأيتام وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الفقراء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على معين الضعفاء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على
وعلى أنيس الغرباء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على رسول الثقلين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيد الكونين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على نبي الحرمين وإمام القبلتين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أبي الزهراء وجد الحسن والحسين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على بعل الحميراء وأبي الزهراء وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على محب المساكين وغياث الملة والدين وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم وبارك على خاتم النبيين وسيد المتقين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد آيات القرآن وحروفه وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ألفاظ القرآن وحروفه وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد نقاط القرآن وحروفه وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أسرار القرآن وحروفه وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الصحف المنزلة وعلى جميع الأنبياء والرسل وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الأنبياء والرسل وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الملائكة المقربين وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد حامل العرش وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في السماوات والأرض وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد النجوم والكواكب وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الثوابت والسيارات وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أعداد ما في معلوماتك وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أسرار أعداد ما في معلوماتك وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بعدد المعدود وغير المعدود ما في حد
وغير المعدود في حد معلوماتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد مسبحات الملائكة وتقديسهم وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد التسبيح والتهليل وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في علمك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في الخلق والخلائق وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس وأسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في النفوس والأنفاس من أسرار الروح وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد المعدوم والمعلوم وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ذرات الشمس وأنوار القمر وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد تجليات وصفاتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد تجليات ذاتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد تجليات ذاتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد تجليات ذاتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أسرار الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أنوار الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أخيار الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أبرار الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أقطاب الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أبدال الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أبدان الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد أرواح الكائنات وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد معلوماتك من الأزل إلى الأبد عليه وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بدوام ملكك ومملكتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بدوام ملكوتك وجبروتك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بدوام عزك ومجدك وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد بدوام ديموميتك وعلى آله وبارك وسلم كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل مني صلواتي وسلامي وعلى نبيك تهامي وأنا عبدك الضعيف المسكين ليس له سواك أن يرحم عليه والأمد بالحسنات ليس له سواك أن يرحم عليه والأمن الحسنات بزاعة لديه فاغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولآلي ولأولادي وأحفادي ولإخواني ولإخواتي وآلهم وأولادهم ولجميع المسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات ما دامت الحياة وبعد الممات إنك سميع الدعاء ومجيب الدعوات. يا كافي المهمات ويا قاضي الحاجات ويا حل المشكلات ويا دافع البليات أقض حاجتي وأصلح حالتي وبدل من سوء عاداتي وتضاعف في كل شر حسناتي مما مضى ومما يأتي في حياتي وبعد مماتي يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين ارحمني بجاه شفيع المذنبين آمين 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 يا رب العالمين.